6 سنوات ولا 7 سنوات. واش عندك فلوس ولا ما عندك؟ عندك الفلوس خدم، ما عندك فلوس قول انا ما تبقاش تكذبوا على الناس، نمشيو بحالكم نقلبوا على الفلوس ونشوفوا شنو كاين. لا، الا تبقى خدام غير معاها، بقاش تقول لي انا ما سمعتش. شحال هادي نعم باش تخطوا الصفقه؟ شحال؟ يعني الصفقات المتوقفه شي عام. عامين. اش غتعطيها؟ 3 شهور، 4 شهور، نلغي عليا الصمت. تقول لي ان شاء الله، ان شاء الله، يا بغيتي وقلت لي دابا انا خدام و6 سنين. ما عندكم شيء؟ ما عنديش شيء. خلينا نمشيو مع والله كاتب ونمشيو عند وزير باش نعرفوا شكون نواجه. انا جيب لي الشغل مقاد، ما تجيب لي الشغل مقاد. وعلاش ترسلوا الغلط الصفقه؟ يعني الملاحظة ديال السي. ولو حضرتك جاوبوا. جاوبنا السي العام. عندك حاجة قولها لنا، ما عندك والو عطيني الخدمه، ما عندك شيء خرج عندي. صافي، جوج كلمات. عامين، عامين، عامين باش داروا الصفقات. programme راه كان عقلاني قبل ما نجي للصافي، 8 سنين باش توصل ال programme. وجينا وتعاود وجينا هنا وكتبنا الجماعات وقلنا الجماعات بروسكم جيبوا لنا الاراضي. اللي ما عندهاش الارض شوية بقينا، كاين اللي عندها غير كذا شويه، مشاو كيتيتريو، مشاو كيبوكرو، مشاو يزمروا، وحنا مازال كنطولوا 8 سنين. والمقاوله لا، الى الصفقات حتى تلبس عامين، اش كتسنى عليها؟ من طبيعة الحال ديما كايناش. عامين عطينا تلبس 3 شهور ما بداش ندير لها l'avis، premier avis، deuxième avis، donc كاع في ال total 6 شهور نلغي الزمر. اللي ما نايض ما نايض. وعامين كتقول مازال تسمع، اش تسمع؟ ما اش غادي تبقى تقول؟ اش غادي دابا جاوب؟ لاش كاع داخل المناقشه؟